راه حتى قدام الناس راه طلعتي من فيك الهضره وتسكت وتحشم وتبغي تدوي حنا كيحماروا وتخلعت. انا كنت بالمناسبه بحال هكا، ما تزيدش انا بحال هكا فهمتي. ملي كنت صغير كنت رطياب وكذا فهمتي. حنا كيحماروا ونترعادوا ونقول لا بلاش ديك البنت لا بلا ما ندوي معاها كذا، لا ريدو ساد الظرفيه. قضيه مهمه الاخوان ندوي فيها حتى هي زويونه بزاف، لان هذه تجيني بزاف من بزاف الوالدين. خويا السيمو انا مزوج، عندي جوج وليدات، عندي ثلاثه، عندي كذا كذا كذا. شنو ممكن نخدم؟ الصاد وحق الله بكل صراحه انا كنعرف الانسان تيكون مركز في حاجه وحده في حياته، حاجه وحده اللي فاش يقدر يركز ويعطي فيها بزاف. ممكن يدير بزاف د الحوايج ما يقدرش يوصل فيهم كامل، يعطي في هذه شويه وهذه شويه وهذه شويه. انا كنامن باللي حاجه وحده الا حطيتي فيها راسك يوميا يوميا يوميا، بحال انا ما عندي حتى شي حاجه، عندي الخدمه. يقدر نصل لاصال ونمشي نخدم، يقدر كذا نمشي نخدم، ولكن عندي الخدمه لا باينه فيا الخدمه. ما عنديش حتى شي حاجه اخرى من غير الخدمه. انا نقول اخاي الواحد ملي وصل ديك الدرجه ديال يدير وليدات يقابل ليه وليداتو فهمتي. انفيستي في دوك الوليدات ملي يجي يكبروا يشريو لك المازيراتي ويشريو لك فيلا ويشريو لك كذا. الوالده ما عمر كانت كتسنى لنا فهمتي، ما عمر كانت تتسنى لنا غادي نشريو لها فيلا فهمتي. انا دابا ساكن عند الوالده، شريت لي الفيلا للوالده وساكن عند الوالده مزيان اتس اوكي. هاي دابا الفيلا ديال الوالده كتصلح وغادا والوالده ناشطه. الوالد اش كان باغي؟ فيرما. اش يا الوالد شنو باغي انت؟ الحلم ديال الوالد كنعقل من الناس سميتو تيشوف فيرما عند عباد الله، هذاك صاحبي دار فيرما، هذاك صاحبي دار فيرما. هاكا الوالد دير احسن فيرما. شنو خصك؟ خاصني الطاقه الشمسيه، سير جيب الطاقه الشمسيه. شنو خصك؟ بير. ما كرهش شي شركه كبيره تجر لي البير هكا، سير جيب هذا اللي هادي قالت الصاد. انفيستي في ولادك احسن حاجه. وحاجه اخرى ماشي تعطيهم راس المال باش يبداو، نو. انفيستي في ولادك هي سير ميشيل، سير علمهم لونجلي، سير علمهم لونجلي. هذه حاجه مهمه. انا من الحوايج اللي نفعوني بزاف هي لونجلي فهمتي. لونجلي سمحت لي باش نقرا شي حوايج ما كايناش باللغه العربيه. علمهم لونجلي، علمهم سام سكيلز فهمتي. خليهم يتعلموا، خلص فلوس باش يتعلموا شي سكيل. ما تعطيهمش فلوس، نو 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 نو، ما تعطيهمش فلوس. خلص فلوس خليهم يتعلموا شي حاجه كتنفع. انا حقيقه التاريخ والجغرافيا وبكل صراحه وما نبقاش نجاملك هنايا ما تينفعوا حتى في شي حاجه. داك التاريخ ديال روسيا ما نافع حتى في شي حاجه فهمتي. ما عمر وقفت في حياتي اليوميه كنت صايق ووقفني شي بوليسي قال لي عرض سميتو ولا دير شي حاجه ولا كذا ولا سميتو. ما من التاريخ ما عمر مشيت للبنكه وطلبوا مني شي حاجه من التاريخ ديال. ولا يومنا هذا في البيزنس ما عمر نفعني التاريخ ديال روسيا مع الامريكان ما عمر داكشي نفع فهمتي. وبالتالي غادي تمشي تانفيستي فلوسك ديك الساعه عندك الولاد، عندك انفيستي في تعلموا انها شي حاجه، يتعلموا واحد السكيل. لان اليومنا هذا شنو عندي انايا؟ عندي الماركتينغ، عندي شي حاجه فهمتي. نقول لك لدرجه اني نقدر نبيع اي حاجه. عطيني شي حاجه وخليني نكتب لك واحد الباج عليها، تقرا ديك لاباج غادي تقتنع غادي تشري فهمتي. هادي واحد الحاجه اللي تعلمتها كتسمى الكوبي رايتينغ. عندي الماركتينغ، عندي السيلز، عندي عاوتاني كما كيسميوها شي وحدين كيقول لك السيمو حلايقي. اتس اوكي مان، شي حاجه زوينه نكون حلايقي، لان حلايقي شي حاجه كتعلم ماشي ساهله. عرفتي توقف قدام عباد الله وتدوي وتكون كتقدر تشد التركيز ديالهم ماشي ساهله. الساط راه كتسمى البابليك سبيكين والانفلونس، حتى هي شي حاجه اللي كتعلم. من احسن ما ممكن تعلم لولادك هي تعلمهم ما يحشموش من عباد الله، يدووا معاهم كيفاش يشد الانتباه ديال عباد الله، كيفاش يدوي مزيان قدام عباد الله. حتى هي شي حاجه فهمتي كتعلم. انفيستي في هاد السكيل هادو، علم سام سكيلز. خلي ولادك انفيستي انهم يتعلموا المبيعات، يتعلموا البابليك سبيكين، يدووا قدام عباد الله، انفلونس كيفاش ياثروا في عباد الله. انا حقيقه التيم ديالها ماشي تابعيني لاني كنخلصهم، نو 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 نو. شحال من واحد تيقول لك الصاد شحال خصني نخلص للتيم باش يتموتيفاو. الصاد كيتموتيفاو في الاول بالفلوس، وحق الله من بعد ما كيهمهم الفلوس، كيهمهم كيفاش كتجي كتقول لهم الخوت حنايا كذا وصلنا هذا الجول هذا، ولكن خصنا نوصلوا ل 5000 اوردر في النهار. كما درنا 1000 وبدينا هذه الشركه هذه ب 1000، حنا ممكن نديروا 5000. وهاد 5000 ما يمكنش نديروها الا بكم نتوما. وخاصنا نضاعفوا العدد ديال الموظفين. انا بوحدي ومع هذا اللي مكلفه السيده اللي مكلفه بالريسورس هيومان ولا الاتش ار ولا الار اش على حسب اللغه،
ما نقدروش نديروا هادشي، محتاجينكم نتوما، بلا بكم نتوما ما كنسووا حتى شي حاجه. خصنا نتوما تجيبوا لنا شي ناس بحالكم اللي يقدروا يوليو واحد النهار بحالكم باش نوصلوا لهاد التارجيت هذا، باش الشركه تكبر. بلا بكم حنا ما غادي نديروا حتى شي حاجه. الصاد اللي جيت قلت لهم دابا خصنا نكبروا الشركه، بغينا نديروا 5000 اوردر كدا، يقول لك الصاد وانا مالي، انا ما انت بغيتي دير 5000 اوردر وانا اش كتعاودها ليا الصاد؟ هادو السوم سكيلز اللي كنتي تعلمهم الواحد. تنعقل فهمتي من الحوايج اللي كنقول الحمد لله متميز فيها ورجع للزيرو بالسربه نجيب الفلوس. هي ان كنت من البروميير اني بي تي اس والدوزيام اني بي تي اس متميز في المبيعات، فهمتي كنبيع انا حطيني هي تخر ميزان بها. غنقول لك كاع سميت الاستاذ باقي عاقل والله الا هادي من الحوايج اللي في التاريخ ديال حياتي بقات هكا مسطره، فهمتي ديما كنتفكرها. عاقل واحد الاستاذ سميتو بن بونا، الاخوان اللي قراو في ليسي حسن 2 في مراكش، ولا اللي كيقراو في الجامعه، لان انا كنت قريت في الجامعه وتيقرا حتى في البريفي. استاذ بن بونا معروف تبارك الله، استاذ ديال البروغراماسيون ديفلوبمون ويب. المهم هاد المسيو بن بونا هذا باقي عاقل واحد النهار، هو عارفني مزيان وقفت عليه في الساحه قال لي امضرا فين وصلتي في البروجي ديالك؟ قلت له البروجي ساليتو، والبروجي يكون عباره عن واحد، عرفتي كي قال لي؟ قال لي وقف صاي وقف، انا وليدي عارفك والله الا بحال هكا قال لي، انا وليدي عارفك واخا يكون عندك اسوء بروجي بالهضره ديالك غادي تخليه يبان احسن بروجي، وانا عارف كتهز حجره من الارض غادي تبيعها ليا، صافي غير اسكت وتكل على الله وسير الله يهين. باقي عاقل على فهمتي وانا ندير شي هكا فهمتي، وكيفني ما خلانيش نسالي الهضره ديالي. ونهار سوتنونس كنت كندوي وداك الشيء، وباقي عاقل انه مبتسم هو فهمتي. تيقول انا نقدر نقول داكشي اللي كيدور في راسو والله اعلم من هذيك اللقطه ديال وقاف صافي انا عارف واخا يكون عندك البروجي عيان غادي تبان انت هو احسن بروجي. باقي عاقل على هذه اللقطه هذه والجمله ديال انا عارفك ممكن تهز حجره من الارض دابا وتبيعها ليا، فهمتي. عاقل كنقول دابا راه خونا هذا الاستاذ ديالي مع كل الاحترام اللي كنقول خونا الصاد داكشي، هادو الاساتذه ديالي كامل كنحترمهم بالمناسبه، فهمتي. كنشوف فيه وكتلقاه وقت ما درت في السوتنونس كاين بزاف الاساتذه وكنشوفو هو مبتسم، كنقول دابا اش كيقول هو في راسو، كيقول دجال من الاخر فهمتي. تيقول هذا السطا هذا هو المسيح الدجال اكزاكتلي فهمتي. لان فريمون ديت احسن نوت من الاخر، ديت احسن نوت ديال في داك السوتنونس، وديت احسن بروجي ديال المدرسه. كنت ملي كنت كنقرا في الدوزيام اني بي تي اس، وفريمون ما كنستاهلش السيطره من الاخر، لان طليت على البروجيات ديال صحابي هاربي واعرين، داكشي اللي خدموه كثر مني، وداكشي اللي خدموه از فيري ادفانس، ولكن خصو واحد المضفاكر كيدوي، خصو واحد الدجال يجي ديك الصاط واحد جوج ثلاثه كدا خدمنا وهذا الشيء طلب لنا شحال ديال الوقت وكدا وخدمنا على هادي وهادي باغ اكزومبل الا كان الاستاذ الفلاني جيبش صاحبي داكشي انت حفظتيه وسميتو السكريبت كيتبدل على حساب الناس اللي قدامك كلشي. هادشي علاش تنقول لك انفيستي في ولادك، ما تفكرش انت زعما دير الفلوس اوكي انا مزوج عندي 3 الاولاد خيسيمو شنو تنصحني نخدم في الويب؟ الصاد ما تخدمش انت في الويب، اسمح لي قلت لك الصاد لان تكون انت بحجم الوالد ديالي، بما ان عندك 2 ولاد 3 الاولاد ولا ولد يقدر تكون قدك يقدر تكون بحجم الوالد ديالي عندك 3 الاولاد. كنحترمك يعني ملي كنقول الصاد راه دون توليكا كنحترمك فهمتي. الا تلاقيت انا واقف في الشارع نبوس لك الراس، انا راه ماشي داك الروفيكس، انا ما عمري كنت داك خونا اللي قاصح راسو فهمتي تيدير على عباد الله فهمتي تيطلع للفوق وتيخطب عليهم وتيبان لي بنادم من تحت. لا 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 لا, لا. عمري كنت هكا يعني. ملي تنقول لك الصاد تقبلها مني وسمح لي بزاف فهمتي يعني. الصاد راه انت دون توليكا قد الوالد وكنحترمك. تنقول انا الاخ وسمح لي نقول لك انت اخ واخا انت بحجم الوالد، كنقول سي ميو انفيستي في دوك الولاد، سي ميو تركز في دوك الولاد، لان يقدر دوك الولاد فهمتي يمشيو يضيعوا بما انت كنتي ملي مع البيزنس. تنقول سي ميو انفيستي فيهم شي فلوس، مشيو يقراو لونجلي، ما تعطيهمش الفلوس اللي كيخرجوا على عباد الله، الفلوس هما يديروهم. علمهم لونجلي، حاول تعلمهم الماركتينغ، لان انت الماركتينغ مهم. انا مشيت بريزونتيت بروجي عيان، جيت انا النقطه الاولى في المدرسه وجيت احسن بروجي في المؤسسه. لاش ماركتينغ؟ تحطني انا واحد فهمتي. بزاف الناس واعرين عليا، بزاف الناس واعرين فهمتي، بزاف الناس واعرين، بزاف الناس تيطيروها فهمتي، ولكن السطر ما تعرفش يبين ان شنو عنده. تنجي انا اللي حرتوكا كندوز عليه فهمتي. الصاد فهمتي هادشي تقول لك سمو حلايقي. الصاد تعلمت انت تكون حلايقي، علاش انت ما تكونش حلايقي؟ دونك الصاد ما فيدتيكش. علاش دونك انت ملي كتقول سمو حلايقي دونك انت عندك شي حاجه واعره وما عرفتش توصلها.
وهذيك الحلايق راه هي سميتها البابليك سبيكين، ولكن عندنا في المغرب كتسمى حلايق. الصاد راه ما ساهلش تكون حلايقي، راه قدام الناس راه تلعتي فيك الهضره وتسكت وتحشم وتبغي تدوي حناك كيحماروا وتخلع. حتى انا كنت بالمناسبه بحال هكا، ما تزيدش انا بحال هكا. انا راه اكبر الا مشيتي عند صحابي اللي قراو معايا الابتدائي والاعدادي وقلت لهم هاد خونا هذا كتعرفوا، يقول لك الدمدوم هذا الصاد، وتوريهم شي فيديو ديال دابا ولا توريهم انا في شي ايفينمون كندوي قدام 1600 بنادم. لك الساط ما يمكنش، هذا راه ماشي هو هذا، ما يمكنش اصلا. انت اللحيه بدلاتني. يقول لك الساط تقول ليه لا هذا هو هذا. يقول لك الساط انا ما تبقى تكذب عليا، انا كنعرف هذاك خونا الدمدومه مزيان، هذاك صاحبي راه الا قال جوج كلمات قدام عباد الله يتخلع ويهرب، فهمتي. انا نقول لك على راسي ما نحتاجش تمشي تسمعها من بلاصه اخرى ولا كذا. دمدومه ديال بصح. نقول لك الا جيت ندوي قدام 5 الناس نترعد وحنا كيحماروا، فهمتي. ملي كنت صغير كنت رطياب وكذا، فهمتي. حنا كيحماروا ونترعد ونقول لا بلاش ديك البنت لا بلا ما ندوي معاها كذا، لا ريدو الدار فيا الصاد راه ممكن تبدل الصاد. علاه كنقول لك سي ميو تانفيستي في ولادك، سي ميو تانفيستي في ولادك. قليل اللي يجي يبدل راسو باي دوي، قليل اللي يجي يبدل راسو ولكن ولادك باقيين صغار ممكن تبدلهم، فهمتي. بزاف الناس هادو اللي تيسمعوا ليا توفرت لهم الفرصه يسمعني غادي يبدل راسو الا بغى، فهمتي. ولادك باقيين صغار انفيستي فيهم، والله الا احسن حاجه انفيستي فيهم. طرقت هذا الموضوع هذا ديال انفيستي في ولادك، ما تعطيهمش فلوس بليز، باش تنعاود نركز على هذه. ما تعطيهمش فلوس، ما عندهم ما يديروا بفلوس. الفلوس كيخرجوا على عباد الله، كيخرجوا على الاولاد، كيمشيو يستعملوهم في شي حاجه ماشي هي هذيك. شفت كاع في الحومه ديالنا كاع اللي خدا الفلوس تعلم الكمايه، تعلم الحشيش، تعلم الشراب، تعلم كذا. كاع اللي كانوا كاع الاولاد اللي في الحومه ديالنا كانوا عندهم الفلوس بزايد، كلشي مشى للدمار. الناس اللي ما كانوش كيعطيو فلوس لولادهم هما اللي ولادهم ما مشاوش للمخدرات ولادهم، لان حتى دوك اللي تيبيعوا المخدرات كيطارغيتيو ولاد الناس اللي عندهم الفلوس، كيطارغيتيو الولاد اللي عندهم الفلوس. اش بغى يدير في واحد بحالي انا فقير وحاقر؟ اش بغى يدير به؟ ما عنده ما يدير به، فهمتي. هذاك اللي تيبيع المخدرات ما عنده ما يدير بواحد بحالي انا، فهمتي. تعطيه با درهم الصباح درهم العشيه، ما يضيع عليه وقته، فهمتي. كيطارغيتي الناس اللي عندهم الفلوس. دونك ما تعطيش لولادك الفلوس، ولكن انفيستي فيهم يمشيو يقراو لونجلي، انفيستي فيهم يمشيو يديروا شي دورات ديال الماركتينغ، انفيستي فيهم يمشيو يديروا شي دورات ديال التنميه البشريه، انفيستي فيهم يمشيو انفيستي انك تحطهم قدام عباد الله يدووا قدام 100 الناس 200 الناس، زعمهم قول لي طلع غير خرمز، طلع غير ترعد ونزل، غير طلع غير قول اي هضره خاويه ونزل. تحت لك الفرصه وفر لهم سميتو، ديهم لديزيفينمون اللي يكونوا فيهم بابليك سبيكر، يدوي قدام عباد الله، يدوي في اي موضوع، يقرا شي نشيد، يدير اي حاجه. هذا الشيء هو اللي يجي ينفعو في الحياه ديالو في المستقبل. انا اليومنا هذا كنجيب الفلوس من الماركتينغ، اي تخرميزه عطيتيني ناجي نبيعها من الاخر. وبما اني انا ممكن نبيعها 10 في النهار ولا 20 في النهار، ما خصني واحد الجيش. حاليا الحمد لله عندنا 160 في التيم، 26 خميسات، اكثر من 100 واحد في التايلاند، 50 شمن 26 في 50 الساط راه بريسك قربنا ل 200 معلم، بريسك قربنا ل 200. 50 واحد 50 اصلا الميديا باين كنا دايرينه هنا في المغاربه لاحظنا واحد القطه حتى هي زوينه باش ندوز بالزربه. لاحظنا بلي المغاربه تيجي تيتعلم الميديا باين، كيتعلم من فيسبوك وداك الشيء كيزيد في حاله. بحال قلتي لقينا حنا راسنا واحد المدرسه كنعلموا عباد الله وكيزيدوا في حالهم، بحال حنايا واحد ستيب كيدوزوا منا. حمقنا راسنا في الاخر، مشينا دحولنا الميديا باين كامل لمصر، لان الانسان المصري ماشي هو الانسان المغربي. الانسان المصري واحد الانسان تيقلب على اش كنسميوه الامن والامان. خويا وعطيني واحد الصالير ونبقى عايش. المهم حاليا عندنا 50 ميديا باير في مصر، باقي من هنا لاخر العام كنفكروا هادشي كامل يتجوبليكا. هنا في خميسات عندنا 26 موظف، كنقلبوا تولي 200 ان شاء الله من هنا. الماكسيموم شهر 6 ديال العام مشيت تولي عندنا 200 واحد هنا في الخميسات. التيم ديال التايلاند فيه 300 كنقلبوا، فهمتي. تنقولوا خاص تفوت ال 1600، لان كنشوف واحد عرفت واحد البوتونسيال في هذا العالم هذا صاحبي، عرفت واحد البوتونسيال صاحبي، خاص تجيبليكيت، خاص تعلم ديك اللعبه ديال ما تخدمش بوحدك. لحقاش لود في مدافكر زواعرين، ولكن بوحدك ما عندك ما دير. انا بوحدي ما كنسوى حتى بصله، انا بزاف ديال الناس معايا، فهمتي. وبزاف حتى داك خونا اش نقول لك، دابا بزاف الناس كتحقر داك صاحبنا كذا تتحقر دوك الناس اللي تيكونوا خدامين عندها. انا دوك 26 اللي هنا في خميسات وحق الله الا كنحترمهم بزاف. كاين اللي ما عمري شفتو، ما عمر شفت وجهو، ما عمر شافني وكذا كذا كذا، ورغم ذلك كنحترمهم بزاف، فهمتي. رغم ان عندهم ماناجر وديما كنوصي عليهم الماناجر ديالهم بليز
تهلاي فيهم بليز، ردي معاهم البال بليز. خاصنا باقي يطوروا السكيلز ديالهم في الماركتينغ لحد دابا. اتس اوكي دي ار دوين جريت فهمتي في الماركتينغ في السيلز في التليفون دي ار دوين اتس اوكي فهمتي. المهم صافا، ولكن انا باقي تنقول لها خاص. انا كي كنتخيل الشركه في الفيوتشر، كي كنتخيل الشركه ديالنا كيدخل الاوردر تجي انت كتكوموندي من شي سيت ديالنا مثلا في تايلاند ولا في اي دوله، كتكوموندي بحال هكا، بحال داك الفيلم الخلع. عرفتي داك الفيلم الخلع ديالك كتطلق التلفازه كتفرج داك الفيلم الخلع كيصوني التليفون ديالك. هكا كنتخيل الشركه ديالنا معاك كيصوني التليفون، معاك كتوردري مع ديك طران. طلبتي شي حاجه سواء حوايج سواء ماكينه ديال الحلاقه سواء صباط سواء تلفازه سواء ثلاجات، طلبتي شي حاجه عندنا جيتي طلبتي طرق يصوني التليفون ديالك مع ديك يصوني فهمتي. مع ديك تيصوني تيلقى اللي خرجات من التليفون تحطات ليه في جيبو فهمتي. فريمون هكا تنتخيل كاع الشركه عندنا من الميديا بايرز منشورين في الانترنت فهمتي. الماركتينغ يمينا وشمالا حاليا خدامين مع سناب شات يوتيوب فيسبوك ادز انستغرام تويتر بنترست كاع اي سيت ديال الاخبار تتعرفوا الادسات ديالنا فيه فهمتي. سورتو التايروند غرقناها مزيان، وباقي تنقول لك راه خاصنا تما واحد 1000 خاصنا تما واحد 1600 موظف ان شاء الله فهمتي. يعني تشوف باللي راه باقي ما درنا حتى شي حاجه، فريمون باقي ما درنا حتى شي حاجه على حقيقه فهمتي. حتى لعبه اشنو درتي اخاي السمو في حياتي؟ حتى لعبه. هذا هو الخلاصه ديال اش درت في حياتي. اش فين وصلت اخاي السمو اليوم؟ حتى لعبه، لاني كنت شايف البوتونسيال قداك وانا داير قداك فهمتي. ملي كنجلس مع راسي كنقول اش داير دابا انت؟ درتي حتى لعبه. اوكي تنقول شنو درت؟ حاجه وحده، عندي علاقات زوينه طوب. هادي هي اللي عندي. هي برو واحد الحاجه مهمه، عجبوك ستوريات ديالك، عجبوك الكونتوني مزيان، استفدتي، باغي منك واحد الطلب، باغيك تخلص فريمون باغيك تخلص، ولكن ما باغيكش تخلص فلوس، انا محتاجش فلوس، باغيك تخلص واحد الحاجه اخرى. اللي نطلب منك هو كالتالي. جو سوي سور عندك جوج ديال الدراري صحاب كيسمعوا حتى هما فهمتي كيقلبوا يلقاو راسهم شي نهار تيبان لك ان خاصهم المعلومه ويبدلوا حياتهم. بارطاجي معاهم هاد ستوريات هادو، بارطاجي معاهم جوج ديال صحابك بليز. ما تبارطاجيهاش في شي جروب، ما تبارطاجي حتى في شي بلاصه، بارطاجي مع شي صحابك. ونقول لك كيف ما عمري كنت كنقلب على الكونتيتي، ديما كنت كنقلب على الكاليتي. انا ما فاكين ماركتر، انا اش كندير حياتي كامله دوزتها في الماركتينغ. كون بغيت هاد انستغرام غادي يولي فيه مليون غادي تولي فيه مليون، ولكن غادي تلقى مليون ديال الحراتك. انا ما عمري مهتم بان يكونوا متابعيني الحراتك، متابع بالكاليتي. غيولي متابعيني مليون واللي مأثر فيهم 100، لا اللهم يكونوا متابعيني 10000 وكنأثر في 1000 واحد، غادي تكون مزيانه. وبالتالي بليز بلا ما تبارطاجيها لا في جروب لا في والو، غادي تبارطاجيها مع جوج ديال صحابك، ما باغيش كثر، جوج بالضبط. غادي تمشي غادي تدوي معاهم. كتبان لك بلي هاد الهضره اللي قلت هضره مزيانه فايداه، بارطاجيها مع دوك الناس اللي تبان لك فايداهم، جوج ماكسيموم جوج، واحد ولا جوج ماكسيموم جوج. دوي معاه قول له هاي صافا اسمع هاد خونا هذا راه قال شي هضره مفيده ولا بد خصك تسمع ليه الا بانت لك هضره مفيده بيان سور.